السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ بخير هانيه، كلشي مزيان، نتمنى تكونوا على خير. اليوم جبت لكم ثاني فيديو جديد بهذا الديكور هذا. كما كتشوفوا اللون ديالو هو الاحمر مع البيض مع شوية ديال الكحل. المخاد درناهم على شكل فريميجه كيطلعوا بهذا الديكور، شوية ديال ال simple في الاحمر وشوية ديال المزوق في المخاد، والطلميطه راه كنديروها كلها مزوقه كطلع بهذا الديكور هذا. كما كتشوفوا ال pack فيه 4 طلامت، كل وحده فيها 2 مترو و12 المخدة ب 16000 ريال. اللي بغاو مرحبا يدخل صندوق الوصف، راه غادي يلقى النمرة ديالنا تما، يصيفط لنا المزينه والعنوان والنمره ديالو، راه ما علينا حنايا نصيفطوا ليه السلعة باب الدار. هادشي اللي كاين، والخلاص راه ما تيكون انت توصلك السلعة تتخلص. هادشي اللي كاين اخوتي، ومرحبا بالجميع. واللي بغى شي عبر اخر عجبو الشكل وعجبو الديكور وبغى شي عبر اخر مرحبا، اي عبر بغيتي نصاوبوه لك بنفس الديكور نفس الشكل. بالنسبة لهذا ال pack هذا راه تيكون شوية فيه التخفيض، تيكونوا فيه 4 طلامت ديال 2 متر و 12 مخده، عوض يتقاموا عليك بواحد 950 درهم، 4 طلامت ديال 2 متر و 12 مخده تحسبوا لك ب 800 درهم، يعني ناقص عليك واحد 150 درهم. هذا ما كان اخوتي، ومرحبا بالجميع. ولا بغيتي شي عبر اخر مرحبا، راه اي عبر بغيتي نصاوبوه لك من نفس الشكل نفس الديكور، الا عجباتك الخياطة عجبك الشكل نصاوبوا لك منه اي عبر بغيتي مرحبا. بالنسبة لل pack راه تيبقى بوحدو، ال pack راه تيكون واجد تيكون مخيط بحال هذا الديكور هذا، المهم بحال هكا بحال هادشي اللي مصور لكم الفيديو هكا. كتوصلكم السلعة كتوصلكم مخيطه مقاده مريقله، فيها 4 طلامت ديال 2 متر و 12 مخده، تيتسمى pack هذا واجد. اما الا بغيتي عبر اخر مرحبا نصاوبوه لك نفس الديكور نفس الشكل، والنمره غادي تلقاوها في صندوق الوصف. اي عبارة بغيتي نصاوبوها لك صيفط لنا المعلومات ديالك، المدينة، العبارات، السمية، ونصاوبوا لك المسائل ديالك. ولا بغيتي شي شكيلات اخرين ادخل للقناة، راه غادي تلقى بزاف ديال الشكيلات، سكريني اللي بغيتي وصيفط لنا في الواتساب. وفي اي فيديو لقيتوه في القناة راه في الوصف ديالو تحت الفيديو في الوصف صندوق الوصف ديالو راه تلقاو النمرة ديالنا. هادشي اللي كاين اخوتي، وتنعاود نكرر هذا ال pack فيه 4 طلام ديال 2 متر و 12 مخده ب 16000 ريال مخيطي مريقلين. بالنسبة للناس اللي كاينين خارج مراكش، بحال حنا كاينين في مراكش مستقرين في مراكش، الناس ديال مراكش تتوصلهم السلعة ما بين ساعة ساعتين مورا ما تيكومونديو. وبالنسبة للناس اللي كاينين في مدن اخرى كتوصلهم السلعة ما بين 24 ساعة حتى 48 ساعة. ومرحبا بالجميع، ونتمنى تبارطاجيو هذه القناة مع الاصدقاء ديالكم والعائلات ديالكم باش نزيدو نستمروا معكم ان شاء الله في الجديد. وشكرا بزاف للمتابعين ديالنا الغزالين، مرحبا بزاف، شكرا بزاف على الدعم ديالكم، ونتمنى تشاركوا هذه القناة مع الاصدقاء ديالكم والعائلات ديالكم. والسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.